المال والرزق في عتبة المنزل. اقوى وصفات ليلى بيوتي ارابيلا، ونتحدى نتحدى نتحدى اي واحد نطلعها غير بالقهوة. يا قلبي الى وصفتي تاع القهوة نجحت 100%، هذه 200%. اقوى وصفاتي، وزيدوا سرقوها يا سراقين، يا اللي سرقتوا وصفة القهوة الأولى والوصفات كاملين وسميتوهم بخالاتكم وعماتكم وجداتكم، والله ما تحشموا. عقلوا حبابي حباباتي على la date تاع اليوم، دوك يعاودوا يسرقوا هاد الوصفة. انا طلعتها اليوم la date بالساعة بالدقيقة بكلش، دوك يزيدوا يسرقوها يقولوا وصفة عمتي وخالتي وجداتي. والله عيب عليكم، عيب عيب عيب. السرقة ماشي مليحة، حرام. بغات وصفة ولا حاجة واحدة أخرى، السرقة حرام، أنا نقولها لكم. المهم الرزاق الوهاب الغني المغني هو رب كريم. شوفي حبيبتي الوصفات عفوا يديروهم الرجال والنساء. المهم طيبوا القهوة، وكي تبدا تطلع اقراو هاد القراية 7 مرات. ساحة القهوة وساح المال، ورزقني ربي رزق حلال بلا شقة ولا تحلال. 7 مرات القراية. ومن بعد واش ديروا كي تطلع القهوة؟ نفس الشيء بصبع الشهادة، شدي شوية وما ديريش في العتبة، مسحي في الباب تاع المنزل، وتشوفوا الرزق بولاده وبنسابه وبخواله. اقوى وصفاتي لجلب المال والرزق اللي جابه ربي، قليل كتير قولوا الحمد لله. المهم ما تتخصوش. والغني المغني الرزاق الوهاب الملك هو رب كريم. بصح وصفات الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. الى وصفة القهوة قلت لكم نجحت 100%، هذه 200% من اقوى وصفاتي. وقد ما نلقى التفاعل والدعم و les commentaires الايجابية نزيد نطلع وصفات قوية. دعمونا ودعونا، وكي تنجح خبروني.